اكبر واطيب دجاجة بالعراق صارت بالنجف. مو بكل مكان تاكلون هيك دجاج محشي ويتقدم بهالطريقة. اشهر دجاجة بالعراق صارت موجودة بالنجف، طاووق البنوك. شوف الدجاج المحشي، شوف العصارة شلون تنزل. حجم 1600، دجاج عراقي. هاي الصينية ال double سعرها 5000. فاصوليا العراقية، تبسي رهيب. طاووق البنوك عندهم توصيل لكل انحاء النجف مجاني. ماعون مقبلات، هذا الطرشي. اهم شيء عندنا المقبلات المجانيه، ثلاث انواع مقبلات تنزل لك، تبدون بالصلصه. لقمة الصياد وطاووق البنوك، الجلد والتمن المحشي. هيك شو جربوا، طعم عملاق. شوف المحشي بين الفخذ والصدر، شوف الدجاج شلون ابيض ومستوي، شوف الفخذ شلون مستوي. المحشي بالبرغل، تسبحها هالقد ما خجولة نايمة على ظهرها وعلى الدلال. بطه هاي مو دجاجه، كلش كبيره. والحلو بطاوق البنوك النجف توصيل مجاني النجف كلها. ضايفينكم قوزي على اصوله، ذايب حجي ذايب، فاصوليا طوينيه. إيه، طوينيه هاي مال هنه. هاي لقمة السعاده. صدق سعيد هالثاني. توصيل موجود لكل اطراف النجف، وعندهم صالات عوائل وصالة شباب، والمكان كلش حلو ونظيف. عنوانهم بشارع التربية مقابل مجمع النصر او مجمع اشتار.